الحالة الصحية اللي كنا تابعناها ديال يوسف جواد. هذه عملية هجوميه، كره، هدف، هدف اول المنتخب الوطني المغربي عن طريق بوريت. بوريت اللي كيتمكن من وضع الكره في المرمى، كيعلن على افتتاح التسجيل، كيعلن على نهاية العقم التهديفي. هدف اول بشكل ممتاز، طريقه جميله، تمريره في العمق، نظام ديال الحارس وبوريت كيكمل الكره. لاحظوا تمريره ديال البقالي، بعد ذلك دريس رايس بني، العين الثاقبه، وينهي هذه الكره بوريت بصورة رائعه، يضع الكره في الشباك معلنا عن الهدف الاول وانطلقت الاحتفالية هشام. استغلال جيد من بوريت، الكره في القائم الثاني، ولكن التمريره كانت ادق من البحث اللي كيرجع من جانب المنتخب الانغولي، كيسجلوا هدف ديال التعادل، كيسجلوا هدف ديال التعادل. هذه هفوة في الدفاع، واللاعب اللي تمكن من وضع الكره في المرمى هو اللاعب رقم 11 اللي هو اديريتو سانتوس، اللاعب اللي كيلعب في نادي جيس لواندا الانغولي، مواليد 2001. هذا هدف كنا نتمناو ما يتسجلش في شباك المنتخب الوطني المغربي، هو سادس اهداف المنتخبات التي لعب مع المنتخب الوطني المغربي في هذه الكاس الافريقيه. تمريره داخل منطقة الجزاء، وتمريره كانت مركزه من جانب اللاعب رقم على شكل تمريرتين، الاولى الثانيه، ولكن كيتقدم ديال الحارس. اسباني. كره هذه امامية صعيبة الى خارج الخط. ما كنا نتحدث عليه طوال هذه البطولة اللي هما المرتدات السريع. خصوصا عنده لاعبين سريع، اللاعب رقم 5 وكذلك اللاعب رقم 10، واللاعب شفناه، فالجميع توقع بانه يكون هو المفاجاة ديال هذه الدوره، وبالتالي واضحه، فهو منتخب الان شفناه من بعد 9 ديال الدقائق، فهو تركيز عالي ديال الشعراوي. اللاعب على الدار ديال اللاعبين، محاولة ممتازه، الاسلوب اللي مسك من خلاله كره كان جيد مع الاستداره مع التصويب. يقوم الان بخطه ديال اللاعب طائر، كره ممتازه، محاوله، قائم، كره من جديد، فرصة مغربية وكيضيع هدف محقق المنتخب الوطني المغربي، كيضيع. شوف ممكن تعطينا هدف، تمريرات جميله، هنايا كنشوفوا كيفاش تهيأ سفيان مسرار، والكره الثانية اللي جات امزدان، لكن والمسرار فتدخل المنتخب الانغولي، فهو ما بقاش كيركز في الدفاع. هدف المنتخب الوطني المغربي، هدف عن طريق ادريس رايس فني بمترابطات جيده، عملية جيده، وهذه الخطة ديال اللاعب الطائر ملي كتنجح كتعطي المفعول ديالها بهذا الشكل هذا، ولو انها مغامرة كبيره، لكن الدقيق الان كينجح في هذه الخطة هذه، راهن على هذه الخطة وجاتنا الهدف. لاحظ معايا ان اللاعب اللي عنده القميص ديال الحارس اللي هو دريس رايس فني، وهذه هي الخطة ديال اللاعب الطائر، ودريس رايس فني كيوضع الكره في المرمى وكيعلن على الافراح وكيعلن على الاحتفالية في المدرجات. هجومي 100% فاش كتكون الزيادة العدديه. شوف المحاوله. شعراوي كان قريب من وضع الكره في المرمى، شعراوي كاد بامكانه ان يضع الكره في الشباك. فالدور ديالها هجومي 100% لتسجيل الاهداف، الاهداف ديالها كثيرة كتكون في بعض الاحيان. كره ممتازه، فرصه، هدف اخر قريب المنتخب الوطني المغربي، والمنتخب الانغولي يمر باصعب فتره. فاللاعبين الانغوليين. كره ممتازه، هدف ثالث المنتخب الوطني المغربي عن طريق المسرار الرائع. مسرار ينشر السرور، ينشر السرور في المدرجات في كل الارجاء، لكل المتابعين، لكل المشاهدين. المنتخب الوطني المغربي يتقدم 3 ديال الاهداف مقابل هدف واحد. هذا الهدف هشام هي اللي غتخلينا اننا نزيدوا بعزيمة طموح، وتخلي المنتخب الانغولي انه يرجع لتامين المنطقة ديالو الدفاعية عوض التقدم. في الوقت اللي كنشوفوا هنا الطريقة ديال التمرير والطريقة ديال تسجيل الهدف، ودائما خطه اللاعب ضد المنتخب الوطني المغربي. الطريقة من الجهة اليمنى، هذه محاولة ممتازه، فرصه، اسماعيل امازال كان بامكانه ان يضع الكره في المرمى. المنتخب المغربي الان كيحاول يتفادى الاخطاء باش ما نوقعوش في شي خطا. تدخل رائع ديال عبد الكريم النبيه في المرتده، فهو لاعب. شوف هنا الاعاده، لاحظ معايا من زاوية مغلقة يتمكن الحارس من انقاذ الموقف السعودي. طيلة السنه، فبالتالي باش يكون عندك الثقة وتسجل بها. قوية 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 هذه المنتخب الانغولي. بقى لي كيلعب الكره ديالو اليسرى عن طريق خالد بوزيد، كيدخل الكره، هذه عملية هجوميه، بلال، يا بلال، يا بلال، كان قريبا هدف مؤنس. فهذه هي المتعة ديال كره الصالات، فالمحاولات كثيرة، كذلك كنشوفوا محاولات من المنتخب. رائع، رائع كريم البيا. كثيرة في المنتخب المغربي. ومن اللاعبين من الركائز الاساسيه. 12 دقيقه. ديالو ما غاديش نشوفوا واحد الضغط قوي، وبالتالي فغادي نشوفوا تمريره ممتازه. غادي نشوفوا بوريت كان قريب من الهدف. الهدف الثاني ليه، فكان غادي يسجل الهدف، وبالتالي غادي نشوفوا منتخب انغولي اخر الى اي خطا في ضربه جزاء 10 امتار. غادي نشوفوا واش المدرب ادريسي، امازال، اسماعيل امازال، تمريره، كاين. ضربه جزاء 10 امتار. نعم، ضربه جزاء المنتخب الوطني المغربي 10. يدخل، فغادي ياخذ المنتخب الانغولي غادي يلعب ناقص دقيقتين بدون لاعب، لكن عندما يتسجل عليهم هذا والتحت فممكن مثلا المنتخب الانغولي الا ارتكب خطا داخل الهجوم. الشعراوي رجع للخلف، كيتقدم الشعراوي، يحاول يصوب، والهدف لا، يضيع الهدف. غير محظوظين اليوم في هذا الهدف هشام، 6-0 او 6-1. شوف الطريقة كيفاش ضاعت الكره هذه. فوقت مستقطع كنظن طلبوا المنتخب الانغولي من بعد 10 ديال الدقائق. ونشوفوا اهداف اخرى. اكيد، فانا تكلمت على المجهود شوف البدني. معنا المحاوله، كترتطم القائم، والهدف، هدف رابع المنتخب الوطني المغربي، انس العيان كيقربنا اكثر للتتويج بهذا الكاس وهذه المنافسة القوية المنظمة هنا في المغرب. اربعة ديال الاهداف مقابل هدف واحد. انس العيان، انس الفنان. اكيد، انس الفنان، فهو كيتوج بهدف وكنشوفوا الفرحة ديالو. فتكلمنا على الارهاق البدني للخصم، فهو اللي كيقدر يعطينا اهداف. ربما المنتخب الانغولي فهو حاول يدافع في النقص العددي، فهو تعذب شيئا ما، وبالتالي فهو هذا صالح للمنتخب المغربي، وبالتالي فهو تلقى هدف قبل ما تسالي. ما يقومش باخطاء اخرى لان غتعطي ضربه جزاء. وامر اخر هو ان المنتخب الوطني المغربي كيلعب امام جماهيره، عنده سمعه، عنده شعبيه، عنده طريقه لعب ايجابيه. فشفنا حتى الوقت المستقطع. صعيبة هذه، صعيبه، اوه. اوه، لا، كره ضيع. هذه من اصعب الكرات. اصعب الكرات. وكانت صعيبة على المعترك المنتخب الوطني المغربي، هو بنفسه ما صدقش امام المرمى مباشره. هم خارجين من اللقاء شيئا ما. ضربة جزاء، بلال البقالي هذه المرة عوض الشعراوي، بلال البقالي. المنفذ. خدا نفس ديالو، امامه حارس مرمى دومينغوس، بلال يتقدم، بلال البقالي يضع الكرة في المرمى، يضع الكرة في المرمى. ممتاز البقالي، رائع بلال. هدف بواحد الشكل جميل هشام، كترتطم الكره في العارضة وكترجع عند الحارس الدار ديالو وكتدخل في المرمى. فبلال بقالي عنده التركيز في التسديد، شفناه حتى في ضربه الجزاء في المقابلة السابقه، فهو دائما في القائم والكره كتنزل وحتى الحارس. ثانيه، بلال بقالي كينطلق، بلال، بلال على مرتد هجومي امام جواو، اسماعيل مازال، رائعة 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 رائعه، كان بامكانها تكون صراحة جميله. واش دخلات ولا ما دخلاتش؟ ما تسجلات، وربما بلال كان بغى يسجل بواحد الهدوء، لكن العودة ديال الحارس، نشوفوا الاعاده، غادي نشوفوا الاعاده. مازال لعب كره عند بلال. واحدة كانت تسجل وشفنا التدخل. لا، ما دخلتش، كانت صعيبة هذه على المعترك ديال المنتخب الانغولي. تلعب زائدة شويه. وايضا كان تايق انه غيسجل. اكيد.